مصاص الدماء. ملابسنا هذا نطالب في يوم العيد احنا ناصر الدوب والكواليس ثالث يوم العيد، هذا ثالث يوم العيد. ثالث يوم العيد إيه، والعرض الرابع. ثالث نبلش الرابع، الحين الرابع إيه. تعبانين كذا صوتي رايح. اغزم واحدة بالكاس. شكرا. انا صوتي رايح نفس الشيء. ما يبين اضاءه مشعل بس. على راسي منتدى شعيبي، منتدى مو شعيبي، منتدى اخوي حبيب قلبي محمد وبدر شعيبي. منتدى ولدي شعيبي والنعم فيك يا بالمنتدى وكل اللي يحبونه. هو ظلمه بس راح يعرفون والله جمال الشطي. اقول اطول رجل بالمسرحيه. دا دن دا يمه. على راسي كريم، يعني كريم عرفت؟ شهر اليوم. لا مو كريم. طبعا كل شيء يبين فيه. سلطان شاهر حبيبي على راسي شعيبي، مدير الكواليس كلها. حبيبي يعطيك العافية. اتمنى لك التوفيق يا شعيبي، وانت الفنانين اللي انا احبهم واقدرهم، انت وبدور، وعسى الله يوفقكم بحياتكم. راسي من فوق. يعطيك العافية. طبعا تعبان بزين نتكلم. بالقلب. نروح هناك. الكواليس ظلمه عشان نعيش اجواء الرعب. ضايف حسن العمار. تكلموا لان ظلمه بس يعرفون اصواتكم. يعطيكم الصحة والعافية وسامحونا على القصور. احنا الحين قاعد نشتغل مسرحية مصاص الدماء، خلصنا العرض الثالث وماشيين في العرض الرابع. ثالث يوم العيد. وثالث يوم العيد، وعسى الله يسهل ويوفق الجميع. طبعا ام خماس مسرحية. لحظة عبد الله غميان. لحظة. كل عام وانتم بخير، عيدكم مبارك. مثل ما قال اخوي عبد المحسن احنا الحين ثالث، خلصنا ثالث عرض بندش رابع عرض. ان شاء الله. اخوي عبد المحسن الاحمر اليمي تو تكلم. اللي حضر اول عرض بيشوفني غير عن العرض اللي بيجي بعدين. ان الرقابة حطنا عليه حطه. لا تقول الرقابة. لا الرقابة حطنا، لا الرقابة حطوا اشتكوا علي ولويا. ان شاء الله سهلات، صرت بايخ بس يلا. لا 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 جميل. جميل جدا. فلسطيني. هلا كرنش كرنش. طبيب اول هذول الشبيه. الله يعافيك. كل واحد منهم مطق بوكس من الناس، ناس ماشيين صايرين ما شلون. الاقنعة الخاصة. مسرحية مسكوكه عين فيها عين. عين ما صلت على النبي. انا عشان ابين من الجام هذا انا. لحظة نلف. ابيض رجل بالعالم. يا يعطيه العافية. حبيبي حبيبي. حبيبي. شوف شوف رباع. اي روح. اوه ناكل. طبعا انا قاعد بالتليفون. هي الشرطي. خلاص okay ها. سامع. نايمين تعبانين. هذا العسج اكثر واحد يمسك تليفون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احبكم كلكم. قدم نفسك قدم.